تفضلي. شكرا. حلوة. انت حلوة. مرحبا. مرحبا. اسمي نوبويوكي كاسيا. أنا من يابان، من مدينة طوكيو. عمري 64 سنة. 60 سنة. وعندي ولدين. أنا متطوع في جايكا، وساكن مستشار لتحسين إدارة المدارس المهنية في العقبة. أنا أصلا معلم تكنولوجيا سيارات. كنت أشتغل في كلية طوكيو التقنية، درست عربي في مركز إلغات الحديث. العربي كثير، بس صعب كثير. خصوصا الكتاب and الحكي. يعني كرسي. أنا مبسوط كثير في الأردن. شكرا على ضيافتكم وخصوصا على تعليم عربي. شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمي ريمي شيغينو ولميا بالعربية. عمري 25 سنة. أنا من مدينة طوكيو. هذا برج طوكيو. ارتفاع البرج 333. الربيع أحلى فصل في اليابان. الجو منيح كتير. مش شوب، مش بارد كتير. زهور كتير زي هاي صورة. هاي المكان قريب من بيت كريم في اليابان. هذا زهر كرز. هذا أشهر زهور الربيع. هذا شجرة زهر الكرز. هذا ساكورا بالياباني. هذه يابان، صيني، كوريا، هدول الشرق الأوسط. هذا أردن. أنا بروح الجبال في الشتاء كمان. بتزلج، بكون مبسوطة، بنبسط. شكرا. شكرا مركز اللغات الحديث، أستاذ ناظم، مس سالم. شكرا كثير. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمي شوري واتانابي وشادية بالعربية. عمري 30 سنة. أنا من اليابان. كنت أدرس الموسيقى في مدرسة ثانوية لمدة 5 سنوات. أنا أشتغل في مدرسة ابتدائية في مهيا محسن في إربيل. بعدين أقدم لكم روايات يابانية اسمهم وغاشي. هذا ما شاي ياباني وحلو زاكي كتير. هذا وغاشي. أنكو تطبخ. أنكو يعني تطبخ. هذا دانغو. دانغو يعني أنكو على موتشي. هذا أنكو. هذا موتشي. وشكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمي كازما كوباياشي وكريم باللغة العربية. أنا من هوكايدو في اليابان. عيد ميلادي 16 3. عمري 27 سنة. أنا متزوج. متزوج. زوجتي حلوة. اسم زوجتي سعودي. عمري 25 سنة. هوايتي ركوب دراجة نارية. أنا أحكي. هذا اسم هذا ياباني تايكو، اسمه تايكو. أنا ما رقص سانكو بس. هذا موسيقى اسمه باخو باخو. خلاص. ملابس. شكرا استاذ زايا. شكرا استاذ ناظم. يعني مدير صغير. شكرا المركز لغة الحديث. والسلام. عنا مسرحية راح يقدمها كل من كريم، شادية ولمياء. تفضلوا. أهلا وسهلا فيكم. إحنا حبينا نمثل مشهد ظريف في مطعم وبعدين في المستشفى. وين إحنا نتغدى؟ بدي مطعم كريم. نص نص. هون. يلا يلا شادية. ماشي. تعالوا تعالوا، تفضلوا. شكرا. حلوة. انت حلوة. شكرا. شو أهلا وسهلا، شو بدكم؟ ممكن نشوف قائمة. ما في قائمة. ليش؟ شو في عندك؟ في عندك شاورما، زنجر، حمص، قهوة. ما في قهوة، ما في شاورما، ما في حمص، كله ما في. والله. شو بدكم؟ فلافل وشاي مع نعناع. ما في شاي مع نعناع، ما في فلافل، كله ما في. ليش؟ أنا آسف. كله ما في. ليش؟ في هون شوربة ملوخية بس. عن جد؟ بس. ماشي، بدي شوربة الملوخية. أيوة. ماشي، أنا كمان. أيوة. استنى كتير. شو كتير؟ بسرعة لو سمحت. لا. إحنا. استنى استنى. إحنا جوعانين كتير. أيوة أيوة، استنى استنى. تفضل تفضل. شكرا. هذا شوربة الملوخية بس بس. أيوة. شوربة الملوخية زاكي كتير. شكرا. بسم الله. هذه مش زاكي. مش زاكي. ليش؟ مش زاكي؟ مش زاكي. هذا مش زاكي. زاكي كتير. لا. هذا ملوخية، أحسن ملوخية في العالم. عن جد؟ عن جد؟ مش زاكي. ما بدي. أيوة. تفضل. زاكي كتير. زاكي كتير. زاكي كتير. ماشي ماشي. لو قديش؟ 10 دنانير. 10. شو؟ 10 دنانير. 10 دنانير، دنانير. مش زاكي. مش قرش. 10 دنانير. زاكي كتير. لا. هذا ملوخية أحسن في العالم. أحسن ملوخية في العالم. ماشي ماشي ماشي. يلا شادية يلا. تفضل. شكرا. مع السلامة. يعطيك العافية. يلا. يا شادية، عندي وجع في بطني. مامي مرض كمان. انت كمان؟ كمان. يلا نروح المستشفى. نعم. تفضل، أنا دكتور كريم. شكرا. تفضل. مرحبا. مرحبا. شو بالكم؟ عندي وجع في بطني. معي مغص كمان. بطني؟ مغص؟ أيوة. بطني. لا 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 لا. بطني بطني. بطن بطن. أيوة أيوة. استني استني. دكتور؟ ماشي بقى. هذا دواء، تشرب قبل فطور، غداء، عشاء. ماشي؟ ماشي. ماشي. نعم. مرمية. وجعك معروف كثير. اسمك كريم كمان غريب. أنا دكتور. والله يمكن. شو أكلت. إحنا أكلنا في مطعم قريب. بعد ما أكلنا شوربة ملوخية. عندنا وجع في بطننا. ليش؟ مطعم قريب زاكي كتير. أنا نسيت. لا. زاكي كتير. مش زاكي. أنا دكتور. مش زاكي. رحت مطعم قريب كمان. أنا أكلت. أنا أكلت في مطعم قريب. زاكي كتير. لا. عن جد؟ استني، استني. بطني. وجع في بطني. عن جد؟ ورجع. ورجع. أنت. أنت نزل في مطعم قريب. أنا دكتور. مش دكتور. شرطة، شرطة. مطعم قريب. لميا، شادية. شرفتينا. هلا كريم ولميا راح يقدموا لنا رقصة يابانية، تفضلوا. よいしょ。